الحمدللہ وحدہ والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء۔ محترم بھائیوں، پیاری بہنوں، یہ جو میں ابھی آپ کو راقیہ ٹی وی آفیشیل کے اوپر طریقہ بتانے لگا ہوں، زیتون کا تیل لے کر مالش والا تیل لینا ہے، اس کو اپنے منہ کے قریب کر کے سورۃ طٰہٰ اس کی آیت 105 کم از کم 100 بار پڑھنی ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْجِبَالِ فَقُلْ يَنْسِفُهَا رَبِّي نَسْفًا يَنْسِفُهَا رَبِّي نَسْفًا يَنْسِفُهَا رَبِّي نَسْفًا۔ یہ لفظ آپ نے بار بار پڑھنے ہیں، کم از کم 100 بار۔ دم ہو جائے گا تیل، اس کو پھر آپ نے روزانہ کی بنیاد پر یا ہفتے میں کم از کم 2 بار یا 3 بار اپنے کانوں میں لگائیں، ناک کی نتھلیوں میں لگائیں، آنکھوں کے اوپر جو بال ہیں، بھویں ہیں، ان پر لگائیں، ناخنوں پر لگائیں، پاؤں کے اور انگلیوں کے، ہاتھوں کے، انگلیوں کے درمیان جو خلا ہیں پاؤں کے اور ہاتھوں کے، وہاں پر لگائیں۔ پھر یہ دم سنیں، صبح جب ہو بیری کی پتے لے لیں، اس کی ڈھنی لے لیں، بالٹی میں رات بھگو کر رکھیں، صبح غسل کر لیں انشاءاللہ۔ یہ جو دم آپ سنیں گے تیل لگا کر مالش والا اپنے جسم کو، اگر پورے جسم کو آپ تیل لگا لیں گے تو وہ سب سے بہتر ہے۔ تو انشاءاللہ اللہ سے ہم کبھی امید رکھتے ہیں، اس پر بھروسہ کرتے ہوئے کہ ہر قسم کا جادو 1 ہفتے یا 2 ہفتے کے اندر اندر ختم ہو جائے گا۔ یہ آپ نے ضرور کرنا ہے انشاءاللہ۔ جن میرے بھائی اور بہنوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، راقیہ ٹی وی آفیشیل، اسے چینل کو سبسکرائب کریں، ثواب کی نیت سے آگے اپنے بہن بھائیوں تک اسے ضرور شیئر کریں۔ آیات القطع، آیات القطع، قطع سے مراد ہے کہ جو جادو، بندشیں، رکاوٹیں لگائی جاتی ہیں، رسے، سنگل، تالے جادو کے، کاروبار بند کر دیا، دماغ بند کر دیا، جسم پورا جکڑا ہوا، 4 پائی پہ لیٹا ہے انسان اور جکڑ دیا پورا جسم بیچارے کا، چل نہیں سکتا، کاروبار کرتا ہے ڈاؤن ہو جاتا ہے، چلتا نہیں، لاکھوں روپے ضائع کر بیٹھا۔ ایسے جادو کو، اس کی رکاوٹیں، بندشیں، شادی شدہ بچی ہے، جوان ہو گئی ہے اور خوبصورت بھی ہے، بچہ جوان ہے، رکاوٹیں ہیں، بندشیں ہیں، سفر کی بندش ہے، انشاءاللہ سفر ٹوٹے گا، توجہ سے سن لیں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، حی علی الصلاۃ، حی علی الصلاۃ، حی علی الفلاح، حی علی الفلاح، اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انما جزاء الذین یحاربون اللہ ورسولہ ویسعون فی الارض فسادا ان یقتلوا او یسلبوا او تقطع ایدیہم وارجلہم، تقطع ایدیہم وارجلہم، تقطع ایدیہم وارجلہم، تقطع ایدیہم وارجلہم،
تقطع أيديهم وأرجلهم تقطع أيديهم وأرجلهم من خلفهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه فقضي دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. فقضي دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. فقضي دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. فقضي دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. فقضي دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. فقضي دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. فقضي دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب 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 وتقطعت بهم الأسباب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين. ليقطع طرفا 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 من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين. ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين. ليقطع طرفا ليقطع طرفا ليقطع طرفا ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء. لقد تقطع بينكم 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 وضل عنكم ما كنتم تزعمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا
فتقطعوا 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 أمرهم بينهم زبرا كل حزب بما لديهم فرحون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فأنجيناه والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وقطعنا دابر وقطعنا دابر وقطعنا دابر وقطعنا دابر وقطعنا دابر وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا ويطهركم تطهيرا ويطهركم تطهيرا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفسه لأقطعن أيديكم وأرجلكم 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 من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وتقطعوا أمرهم بينهم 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 كل إلينا راجعون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وسارقوا وسارقة فاقطعوا أيديهما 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 جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقطعناهم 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 12 أسباطا أمما
وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذ يغشيكم النعاس أمنة وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم فيريد الله أن يحق لك بكلماته ويقطع دابر الكافرين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم والله عليم حكيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن فلما رأيناه أكبرناه وقطعنا أيديهن وقطعنا أيديهن وقلنا حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال آمنتم له قبل أن أذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلا أقطعن أيديكم وأرجلكم فلا أقطعن أيديكم
وأرجلكم فلا أقطعن أيديكم وأرجلكم فلا أقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولا أصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلسوف تعلمون لأقطعن أيديكم وأرجلكم لأقطعن أيديكم وأرجلكم لأقطعن أيديكم وأرجلكم لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولا أصلبنكم أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم لقطعنا منه الوتير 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 ثم لقطعنا منه الوتير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقضينا إليه ذلك أمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذا مزقتم كل ممزق فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد. إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من حمده ونفخه ونفسه. ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد يا جبال ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد يا جبال ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له
الحديد ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال يا جبال يا جبال يا جبال يا جبال يا جبال هوي بماءه والطير وأعلنا له الحديد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب إن الله قوي نشيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وسقوا ماء حميما فقطع ماءهم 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 وسقوا ماء حميما فقطع ماءهم